بجد مش فاهمه ايه لازمه ان احنا نعمل ميتنج بعد القرارات دي. ازاي بقى اما البيتفول اللي دخل جوه ده مين اللي هياكله؟ ايه ده انت بتقول ايه؟ انا عمال ايه؟ طب بذمتك انت ما تشلتش؟ انت ازاي مستحمل الناس دي يا اخي؟ طب بلاش انت، الناس دي مستحمله نفسها كده عادي؟ صاحبك ده ابو كرش ده بتاع البيتفول؟ هيا طارق مش هتيجي؟ هيجي ويجيب مليك. ابوس ايدك ما تروحش في حته. طب ما تاخدنيش معاك. المشاريع دي ما هياش جديده علينا، واتعملت قبل كده في كذا دوله، الهند، بنجلاديش، الصومال، كلها دول ناميه زينا بس فشل هناك. تفتكر اني خدت البوزيشن ده عشان خاطر حلوه؟ بص انا عايز اقول لك على حاجه، انت بتيجي على نفسك في الشغل بس ده مش اخرك. مش فاكر لما مره دخلت نفسك بتغني؟ انا والله كنت شايفك حاجه جامده قوي. ممكن اركز؟ لا بقى معلش انا معترضه، هو مش جامد قوي كده ولا صوت حلو ولا عايز يعمل اي حاجه في حياته. يعني ابسط مثلا، مش انت طول عمرك نفسك تطلع السخنه؟ ايه ده بجد؟ لا مش عايز. طب مش نفسك تشتري عجله بس مكسل؟ انا سيبك منها، انت نفسك تسيب الشغل، تسيب صاحبتك، هتعزل امتى صحيح؟ نعم عملت عليك. تفتكر انت ليه مش بتشتري العجلة؟ انتوا ما بتناموش ليه؟ ها؟ وبعد كده انا اساسا ما بعرفش اركب عجلة، وعندي شغل بكرة ولازم انام. طب انت عمرك سألت نفسك اذا كنت اصلا مبسوط ولا مش مبسوط؟ مش شغلك. ايه ده؟ انت لسه بتستعمل نظارة باباك؟ دي قديمة قوي مش لاقيها عليك اصلا. ما هي نور فعلا؟ انت اصلا مش بتحبها، مش فاهم انت ازاي لسه معاها. انا اقول لك انا هو ازاي لسه معاها. الو انت اتاخرت عليا قوي، انا مش قلت لك تروح تجيب الحاجه من عند الراجل؟ ايه الحلاوه دي يا معلم؟ ما انت طلعت بتعرف تفكر اهو. شوف بقى احنا هناخد خطوه كام مع بعض، هنتصل باميره ونظبطها سوا. ايه انا ايه اللي انا عملته؟ انتوا ازاي كده؟ من امتى وانت غاوي قهوه؟ دي حركة باباك. ما يجي القهوة شايف. انت ما فكرتش ليه سايب الصندوق مرمي كده على الارض؟ هو اصلا موجود كل ده ليه؟ انا مش عاوز افكر في الموضوع ده، اوكي؟ بطلي اسئلة بقى. وهو يعني السؤال حر؟ وبعدين الانسان ايه اصلا من غير سؤال؟ انا عندي فكرة، انا ممكن اقرر لك عشان لك الصندوق ده نرمي الحاجات اللي مالهاش لازمه. مش هنرمي حاجه وسيبوني في حالي. بص بقى انت حر، بس انا شايف ان انت ترميه كل لحظه او تديه لاخوك وهو هيتصرف فيه. اسمع كلامي يا ابني، الصندوق ده هو اللي جايبك لورا. انت بقى يا فلفه اللي عارفه ايه اللي هجيبه قدامي يا ابني، تسيب الاول الشغل وبعدين تشوف حوار الصندوق وتشوف لك كورس، تاخد لك كورس في حاجه تكون بتحبها. انت عارف انت بتحب ايه؟ ولا مستني تقرا لك كتاب من بتوع ابراهيم الفقي يعرفك نفسك؟ بحب ايه؟ في ايه؟ طب والله فكره، ممكن نشتغل على السي في بتاعه ويكلم مهنار بصراحه، مش يمكن يبقوا حلوين مع بعض؟ لا طبعا، يكلم اميره. اميره ايه؟ اميره دي استغلاليه ما تنفعوش اصلا. عايز لا، انا شايف ان اميره دي احسن واحده تنفعه. يا سلام على الافكار النيره. ايه ده؟ ثانيه واحده بس هقول لك حاجه. حلو قوي كده نروح احنا بقى. استنى انا هجيب لك عبي. الو يا نور، معلش الخط قطع. سافرت كرسي السكه؟ انت بتستعمل؟ انا مش فاهمه، انت مجنون؟ انا فاهمه بقى.